هيخش. و ديما مغرب و فري فلسطين بزاف فري فلسطين والله اي بي مايو دو ماروك دون لو كور ان شاء الله تور دو لا كوب. Mon opinion sur le match aujourd'hui était très satisfaisant, très bon match de la part de toute l'équipe. On a eu un beau collectif. L'entrée des joueurs aussi a fait vraiment un gros changement aussi. Ça permet aux joueurs de souffler. Inch'Allah, aujourd'hui on a un gros score. Et prochain match, on va encore faire la même chose. Inch'Allah, on va aller jusqu'au bout. Et on va revenir avec la victoire au Maroc, Inch'Allah. Et on va faire ça avec le peuple, avec les Marocains d'ici, les gens qui sont contents avec nous. Inch'Allah, on va faire la fête au Maroc, Inch'Allah. ايوا دوزنا واحد النهار سعيد وفرحنا بزاف. ليكيب ديال المغرب ربحوا وكنتمناو لهم يربحوا ويزيدوا القدام وفرحنا بزاف والله ينصر الملك والله يفرح المغاربه كاملين والله يفرحنا حتى حنا وجايين من باريس باش تفرجوا في هذا لو ماتش ونتمناو مازال نجيو ونربحوا. Le match qui est bien, alhamdoulillah, on a gagné. Inch'Allah, on gagne la Coupe du Monde bientôt. Et demain, Maghreb. Match moumtaz, drari l'aboum zian, hna m'aahoum dima fin même chaou. Inch'Allah, il faut zoub, médaillé d'Avia. Ouais, le match est bien. Malassaf, le match est à l'Ukraine. ماشي داكشي اللي بغينا ولكن الحمد لله هذا ديال العراق ففرحونا وخاصه انهم احتلوا الصف الاول. ان شاء الله غادي نتلاقاو في المناسبه المقبله ان شاء الله مع الثاني ديال المجموعه الالف اللي فيها فرنسا دابا ملي تفادينا فرنسا وتنتمنى حظ ان شاء الله سعيد والاشبال ديال السكتيوي يدخلونا هذه التشكيلات ان شاء الله باش نمشيو فيما حتى لابعد نقطه ان شاء الله. بالنسبه لرحيم راه خسر ريال مدريد صراحه ما كانش شي لاعب بحال رحيم في ريال مدريد بلاصتو كاينه نقول لك الصراحه. ونتمنى ان شاء الله المقابله الجايه ندوزو نفرحوا مع المغاربه ندوزو ميداليه. ربما كنا معتبرين قويه ولكن اليوم لعبوا بكره تياح وعرفت عبد اللعيب الزلزولي المورال ديالو اللي كان طايح كشي من يدخل البيت مشى عند الجمهور يعني رجع. بالنسبه للكجوي انا كنشوفه هو اللي خصو يحسب المنتخب الاول يعني مظلوم. بوشواري لاعب كبير وما عطاش الوقت بزاف يعني ثلاث ماتشات يلاه لعبوا 10 دقائق خاصو يكون حقاش ناقصنا بحال ديك اللعبه في وسط الميدان خاصو يكون ان شاء الله. بالنسبه للتنظيم الدفاعي اليوم كان في المستوى التنشيط الهجومي كما شتي راه حكيمي تقاتل ونشط مع خوت الهجوم ثلاث اهداف يعني راه رحيم خاصو ريال مدريد صالح